دابا غندوزو للنوع الثاني ديال لي باز اللي هو لا باز كونتيني. En mécanique quantique, on utilise parfois des bases à indice continu dans F. دابا غنستعملو بواحد لا باز اللي هو دو انديس كونتيني. في لا باز ديسكريت كان عندنا لانديس هو اي، كان عندنا داك اي كينتمي للمجموعه ان، يعني كياخذ قيم 1 2 3 4 5. دابا غادي نستعملو واحد لا باز اللي لانديس ديالو كونتيني، يعني اي قيمه يقدر ياخذها. Les fonctions constituant cette base ne sont pas de carré sommable، وهذه هي الخاصيه اللي كيتميزوا بها هاد لي فونكسيون ديال هاد لا باز، بحيث ان هاد لي فونكسيون ديال هاد لا باز ماشي دو كاري سومابل. ملي كنقول ماشي دو كاري سومابل، مثلا الا خديت في بي دو اكس هما لي فونكسيون ديال هاد لا باز، اش كتعني؟ الا ما كانش هاد لي فونكسيون دو كاري سومابل، كتعني بان الانتيغرال ديال في بي دو اكس ايطوال في بي دو اكس دي اكس، هاد الانتيغرال ديفيرج ما تيكونفيرجيش. هادشي هو اللي كيعني بان هذه هي السينيفيكاسيون ديال بان هاد لي فونكسيون ديال هاد لا باز ne sont pas de carré sommable. Cependant, on peut développer toute fonction psi de R de F sur cette base. ويمكن لينا اننا نكتبوا اي فونكسيون بدلالة هاد لي فونكسيون ديال هاد لا باز اللي هو كونتيني. اي فونكسيون يمكن لي نكتبها. دابا غنديروا واحد لا كوريسبوندونس بين لا باز ديسكريت و لا باز كونتيني. اون جينيرال في لا فيزيك دائما غادي تسمع شي حاجه كونتيني و ديسكريت. دائما الديسكريت كنستعمل لا سوم والكونتيني كنستعمل لانتيغرال. اذا في لا باز ديسكريت كانت كتكتب عندنا ديك لا فونكسيون دون بتي دو اكس كتكتب لها شكل هي لا سوم ديال اي سي اي دو اكس. دابا في لا باز كونتيني غتولي تكتب عندي لها شكل بسي دو اكس اي دو اكس، بحيث اشنو كنبدل لا سوم كنبدلو بلانتيغرال. هي هذه بدلت لا سوم بلانتيغرال، هي لانتيغرال مولفين حتى بليس لانفيني دي بي، وكنبدل لانديس اي اللي هو ديسكريت اللي كياخذ غير قيم كينتميو لان 1 2 3 4 لواحد لانديس اللي هو بي اللي هو واحد لانديس اللي هو كونتيني كياخذ اي قيمه. وكنبدل سي اي اللي هما لي كومبوزونت ديال هاد الفونكسيون دوند سي اي، كنبدلها بهاد لي كومبوزونت اللي هما بسي بار دو بي، وغنشوفوا علاش بالضبط سمينا بسي بار دو بي. وكنبدل هاد لي فونكسيون ديال لا باز ديسكريت في لا باز ديسكريت كيتكتبوا على هاد الشكل، وفي لا باز كونتيني كيتكتبوا لي فيكتور ديال هاد لا باز على هاد الشكل. ها هو اذا بسي دو اكس كتكتب لي على هاد الشكل في لا باز كونتيني. غنشوفوا اكزامبل دابا ديال هاد لا باز كونتيني اللي هو اكزامبل دو لا باز دي زوند بلان. عندي هنا واحد المجموعه ديال لي فونكسيون كيتكتبوا لي على هذا الشكل. ها هو في بي دو اكس كتساوي هي 1 على جذر دو بي اش بار ليكسبونسيال اي بي اكس على اش بار. قال لك هادو هما لي فونكسيون ديال هاد لاباز اللي هو كونتيني. هادشي كيعني بانني يمكن لي نكتب اي فونكسيون دوند بدلاله هادو هما، بدلاله هاد الفونكسيون ها هي كي ريبريزونت ان اوند بلان. هادي دابا هادي هي كتريبريزونتي واحد الاوند بلان. Cette fonction n'appartient pas à f car elle n'est pas de carré sommable. هادشي قلنا بان هاد لي فونكسيون ديال هاد لا باز كونتيني ما كينتميوش ليسباس دي فونكسيون، يعني ماشي دو كاري سومابل، يعني د لانتيغرال ديفيرج. لي كومبوزونت بسي بار دو بي هادو هما بسي بار دو بي اللي قلنا كان الضوط ديالهم ولا المكافئ ديالهم في لا باز ديسكريت كان هو هذا يو اي. لا ماشي يو اي، كان هما السي اي. ها هما السي اي هما الاحداثيات، كانوا هما الاحداثيات. دابا الاحداثيات عندنا في لا باز كونتيني هما هادو بسي بار دو بي. الا بغيت الاحداثي
الاحداث واحد الاحداثي واحد الكومبوزونت مثلا اش غنضرب؟ غادي نضرب ديك الفيكتور، غنضرب هذيك الفيكتور ديال ديك لا باز فاش في ديك الفونكسيون هادي. الا بغيت بحال كنجبد الكومبوزونت ديال بسيدو اكس سويفون هاد في بي، هي هادي كندير البرودوي سكالير في بي في بسيدو اكس، هي هادي باغ ديفينيسيون البرودوي سكالير شنو هو؟ كندير في بي ايطوال فوا بسيدو اكس، كنعوض في بي ايطوال هي هادي ليطوال. هاد ليطوال اش غيدير ليا؟ هاد الكومبلكس غتزادو هنا واحد الموا، هي هادي لحقاش في بي هي هادي ها هي ها، دونك في بي ايطوال غتعطيني لهاد الشكل ها هو. زيد من بعد هادشي اش غندير؟ هادي ها هي ها غادي نلقاها بان هي لا ترانسفورميد فوري هي لا ترانسفورميد فوري بسي بار دو بي. كاينه واحد العلاقه، غنلقاو واحد العلاقه بان كاينه واحد العلاقه بين هاد بسيدو اكس و بسي بار زو اكس، هي اللي غادي نشوفوها في الاخر. اذا دابا شنو تمكنت انني نكتب هاد بسيدو اكس كتساوي هي لانتيغرال مول لانفيني بليس لانفيني دي بي بسي بار دو بي في بي. هادي اش كتعني؟ هادو هما الاحداثيات كما لاحظتوا هنا فاش ضربنا هنا البرودوي سكالير باش نجبدوا الاحداثيات عطاتنا هذه هذه سميناها بسي بار دو بي، هذه هي بسي بار دو بي، يعني هادو احداثيات ديال بسيدو اكس، وهاد في بي راهما لي فونكسيون ديال ديك لا باز. وقلنا لا سوم راه هو اللي ولا لا سوم في لا باز ديسكريت راه هو هذا اللي عنده هو الانتيغرال دي بي. اذا اي فونكسيون كتنتمي لهاد ليسباس ديال لي فونكسيون يمكن لي خاصها عاد غير تكون دوكا ريسومابل، يمكن لي نكتب على هاد الشكل ها هو ها اون فونكسيون ديال هاد في بي ها هي اللي هي لا باز. هي on voit bien dans 1.7 que psi de x se développe dans la base où p est un indice continu. p راه indice continu ماشي بحال i كياخد ليا 1 2 3 4 5. p يمكن ياخد ليا اي عدد qui prend toutes les valeurs réelles possibles. هاد p ينتمي ل r ومن موال لانفيني حتى لبليس لانفيني. دونك بسيدو اكس ولات عندي على هاد الشكل ها هو، بحيث ملي غنعوض هنا في بي بالاكسبرسيون ديالها اللي هي شناهي؟ هي 1 على جذر جوج بي اش بار فاش في الاكسبونونسيال اي بي اكس، غادي تولي عندي بسيدو اكس على هاد الشكل ها هو. وبحيث ان هاد بسي بار دو بي راه هي ترانسفورميد فوري انفيرس ديال بسيدو اكس، يعني يمكن لي نجبد بسي بار دو بي انطلاقا من هاد العلاقه ها هي.